شباب تعالوا شوفوا علاوي البارحة احنا جبنا حب وجبنا فستق وجبنا بيبسي، وعلاوي كان نايم وهسه هو زعلان يقول ليش ما قعدتوني؟ ها؟ بيك؟ يا أزعلت. ليش؟ كل ما اسويها يضربوني ابو العالمين احبك. يعني اضربك ابو العالمين يحبني. اي انا جيت. اقلب. شنو مقلب؟ اقلب وايد. بابا كل بابا جيب لي اياها بس قاعدون بس. ما عندي فلوس. شنو ما عندي فلوس؟ ما عندي فلوس اشتري لك هسه انا ما عندي. الله. بعدين ها بابا ها اكل خشب بنين اكل. ايه بابا.